وشنف بتذكار الأحبة مسمعه وأخلصه من تذكار غير مغاير، فتذكارهم راحي وروحي وراحتي، يطيب به قلبي وتصفو ضمائري، تصفو ضمائري. أنا الهائم المفتون في حب سادة تهتكت فيهم بين باد وحاضري وحاضري، وخيرت فاخترت الغرام طريقة، أموت وأحيا هكذا يا معاشري. وإن التفاني والتمزق فيهم لمن غرض الأقصى وأسنى ذخائري، ترق لي الأحباب إذا مسني الظنا وتشمت بالحساد بين العشائر. وإني لفي شغل عن الكل بالذي أقاسي.